السلام عليكم ورحمة الله. في هاد لا فيديو إن شاء الله غادي نشوفو لو دوزيام كور في لي طرافو دانفونتير اللي هو لي زامورتيسمون. دونك يعني كتذكير هاد السلسلة ديال لي فيديو ديال لي طرافو دانفونتير اولا ديال لا كونطابيليتي اون جينيرال، يعني لي كور كيكونوا عبارة عن تذكير ديال المصطلحات اولا المفاهيم اللي كاينين في الدرس، لأن لا كونطابيليتي يعني بصفة عامة هي عبارة عن دي زيتود دو كا، يعني باش نفهمو مزيان كل شابيتر بوحدو. يعني لي زيتود دو كا اللي كيطرحوا فيهم يعني عدة أسئلة، يعني من خلال هذوك الأسئلة هما باش غادي نفهم لو كور مزيان. سينو يعني لي فيديو اولا لو كور اون جينيرال تيكون عبارة عن مختصر ديال أهم المصطلحات اولا المفاهيم اللي كاينين في كل درس. لا فيديو ديال اليوم غتكون على لي زامورتيسمون، غتكون مقسمه لستة ديال العناوين. اولا غتكون ديفينيسيون، يعني شنو كنعنو بلي زامورتيسمون. غيكونوا يعني دوزيام تيتر غيكون لي زيليمون امورتيسابل، يعني شنو هما لي زيليمون اللي كيتامورتاو. تروازيامون غيكونوا لي نوسيون دو باز في لي زامورتيسمون. 4 غيكون لي سيستيم دامورتيسمون اللي كاينين. عندنا 5 لي تريتمون، لو تريتمون كونطابل. واخر حاجه هما لا سورتي دين ايموبيليزاسيون. نبداو على بركه الله بلا ديفينيسيون. دونك la définition suivant la loi كتقولنا بلي l'amortissement consiste à étaler le montant amortissable de l'immobilisation sur sa durée prévisionnelle d'utilisation par l'entreprise selon un plan d'amortissement. Donc من خلال la définition كنفهموا بلي ملي كنهضروا على amortissement كنهضروا على واحد la dépréciation de la valeur de l'immobilisation، يعني نقص في قيمة ديال l'immobilisation. دونك القانون كيقولنا باللي نقسموا الثمن اولا القيمة ديال ليموبيليزاسيون على عدد السنوات المحتملة، يعني اللي ممكن لونتربريز تبقى خدامة وفي حالة جيدة. بطبيعة الحال في كل يعني نهاية اكزرسيس كونطابل خصنا نديرو لونغوجيسترومون كونطابل ديال هذيك لا ديبريسياسيون، يعني خصنا تبان عندنا في لا كونطابيليتي بشحال ديبريسيات اولا تامورتات كل ايموبيليزاسيون. دونك غادي نشوفوا لي ديتاي ديال هاد لا ديفينيسيون من بعد في لا سويت ديال لا فيديو في لي بارتي اللي جايين. دابا غادي نشوفوا لي زيليمون امورتيسابل، يعني قلنا فاش كنهضروا على امورتيسمون فكنهضروا على لي زيموبيليزاسيون، يعني لي زيليمون امورتيسابل هما لي زيموبيليزاسيون، يعني لا كلاس 2 في لو بلان كونطابل. لا كلاس 2 تتكون من لي زيموبيليزاسيون نون فالور، les immobilisations incorporelles, les immobilisations corporelles, immobilisation financière, écart de conversion actif et amortissement des immobilisations. وعندنا les provisions pour dépréciation des immobilisations. يعني كاينين des éléments اللي تطبق عليهم les amortissements واللي هما les immobilisations en non valeur كاملين، les immobilisations corporelles من غير le fonds commercial. Donc le fonds commercial les non amortissables تطبق عليه les provisions. عندنا في les immobilisations corporelles les terrains تاهما ما داخلينش في les amortissements، يعني ما تنطبقوش عليهم les amortissements. كنطبقوا على les constructions، l'installation technique، matériel de transport، هادو كامل تطبق عليهم les l'amortissement من غير les terrains ils sont non amortissables. عندنا les immobilisations financières حتى هما ما تنطبقوش عليهم l'amortissement، تنطبقوا عليهم les provisions. Donc عندنا le fonds commercial، les terrains et les immobilisations financières هما اللي ما تنطبقوش عليهم l'amortissement ils sont non amortissables. الباقي تنديروا عليه l'amortissement donc ils sont amortissables. بالنسبة لي notion de base يعني بحال هو كديتاي لا ديفينيسيون، يعني كيشرح اكثر لا ديفينيسيون اللي كنا شفنا قبل. فكاينه لا فالور دوريجين او لا فالور دونتري، يا اما تتكون لو كو داكيزيسيون دو ليموبيليزاسيون، يعني باش شرينا هذيك ليموبيليزاسيون داخلين فيه كاع لي شارج اللي تحملات لونتربريز، يعني فري دو ترونسبور،
frais d'installation كلشي تيدخلوا في هاد le coût وتيتسمى coût d'acquisition غير هو تيكون hors taxe يعني تنحيدو منو la TVA أولا تيكون le coût de production يعني إلا كانت l'entreprise هي اللي دارت la production ديال هاديك l'immobilisation هنا تنحسبو le coût de production حتى هو كيكون hors taxe وعليه تنطبقو l'amortissement أولا هو كيكون هاديك هو اللي كيمثل لينا la valeur ديال l'immobilisation. La deuxième notion هي la durée d'amortissement يعني la durée prévisionnelle d'utilisation de l'immobilisation شحال نقدروا نستعملوا هاد l'immobilisation في l'entreprise بحيث تبقى صالحة للاستعمال وتبقى الإنتاجية ديالها ما تأثرش ما تكونش إنتاجية ضعيفة يعني هي la durée d'amortissement وعليها تنحسبوا la dépréciation. عندنا le taux d'amortissement هو لو طو دو ديبريسياسيون انيال دو ليموبيليزاسيون يعني كل عام بشحال كتنقص لينا هذيك القيمه يعني عندنا لا فالور دوريجين قلنا هي القيمه ديال الاجماليه عندنا لا دوغي يعني عدد السنوات عندنا لو طو يعني لو بورسونتاج بشحال غادي تنقص لينا هذيك كل عام غادي نسجل في لا كونطابيليتي بلي راه نقصت ليا مثلا 20% أو لا 5% يعني على حسب كل immobilisation هذا كيتسمى لو طو d'amortissement. عندنا l'annuité أو la dotation هي la dépréciation annuelle exprimée en valeur دونك عندنا لو طو d'amortissement تيحسب لينا la dépréciation ببورسونتاج يعني 5% 20% l'annuité هي la valeur يعني 20,000 15,000 8,000 على حسب la valeur يعني l'annuité تتحدد لينا يعني اون فالور ماشي اون بورسونتاج ولكن اون فالور بشحال غديبريسيا ليموبيليزاسيون. عندنا ايضا لو كومول d'amortissement c'est la somme des annuités à un moment donné يعني الا دازو عامين اولا 3 سنين اولا 4 سنين على حساب لا دوغي كل عام تتكون عندنا واحد لانويتي عندنا ان انويتي في انويتي A1 A2 A3 يعني مثلا في لا 4 اني غادي نحسبوا الكومول هو لا سوم ديال هادوك لي زانويتي يعني كل عام نقصت لينا ب20,000 مثلا العام الاخر ب20,000 والعام الاخر ب20,000 يعني لا سوم هي هذيك 60,000. اخر نوسيون هي لا فالور نيت d'amortissement لا فينا او لا فالور كونطابل نيت هي لا ديفيرونس entre la valeur d'origine et le cumul d'amortissement او لا بمعنى اخر يعني شحال بقى لينا من لا فالور ديال لونتربريز مازال ما طبقاتش عليه لامورتيسمون دونك الا كانت مثلا دوزنا واحد 4 سنين ديال لامورتيسمون باقي لينا واحد 4 سنين اخرى يعني هذيك 4 سنين الاخرى هي لا فالور نيت دامورتيسمون باقي ما تامورتاتش يعني من لي موبيليزاسيون باقي ما تبقاش عليها لامورتيسمون في هذيك لا دوغي او يعني لو ريستون ديال لامورتيسمون هو لا فالور نيت d'amortissement. Les systèmes d'amortissement أو لا les procédés d'amortissement أو لا les types d'amortissement كلها عناوين كتعني نفس الشيء عندنا جوج ديال les types le premier هو l'amortissement linéaire أو لا l'amortissement constant فهاد l'amortissement يعني تيكون عندنا واحد البورسونتاج لو ميم كل عام تتنقص لينا مثلا 20% العام الاخر 20% يعني تتكون عندنا لانويتي تتكون كونستانت ثابته على طول المده ديال لامورتيسمون كسوا 5 او 4 سنين او لا المهم على حسب المده ديال لامورتيسمون تتبقى لانويتي لا ميم او لا دوتاسيون ما تتغيرش يعني عندنا واحد لو طو كيبقى فيكس على طول لا دوغي d'amortissement. Le deuxième type d'amortissement ou le deuxième système d'amortissement هو l'amortissement dégressif. في هذا لو تيب تتكون عندنا لا دوتاسيون في لي بروميير زاني كبيره يعني لو ماتيريال تيتامورتا دغيا في لي بروميير زاني في لي ديرنيير زاني تتكون لانويتي صغيره يعني باش ما حنا غاديين تنزيدو في لا دوغي دامورتيسمون الا كتنقص لانويتي يعني لا بروميير اني غتكون كبيره لا دوزيام اني غادي تصغر شويه لا تروازيام اني غادا تنقص كتر حتى توصل لينا لا فينا تتساوي زيرو يعني هذا هو البرانسيپ ديال لامورتيسمون ديغريسيف
تتكون لي زانويتي في لي بروميير زاني تيكونوا كبار، عكس لي ديرنيير زاني غاديين وتينقصوا، عكس l'amortissement constant اللي تتبقى لانويتي كونستونت على طول لا دوغي d'amortissement. طبعا هاد الشرح ديال l'amortissement dégressif و l'amortissement constant يعني ما كافيش باش نفهم مزيان لي تيب d'amortissement. يعني هذا يعني فقط برانسيب، يعني البرانسيب ديال لي دو سيستيم، ولكن باش نفهم اكثر خاصني دي زابليكاسيون اللي غادي نشوفهم ان شاء الله في دوطخ فيديو. يعني هذا فقط شرح مبسط يعني الاسس ديال لامورتيسمون ديغريسيف وامورتيسمون كونستون. طبعا في هذا الفيديو ما شفناش تاني كاع لي تيب ديال الامورتيسمون، حيت كاينين دوطخ تيب. كاين لامورتيسمون اكسبسيونيل، لامورتيسمون ديروغاتوار، يعني هادو فقط اللي يعني المستعملين اكثر في لي كور ديال لا كونطابيليتي. Donc, concernant le traitement comptable, il y a l'enregistrement comptable, il y a l'amortissement, la constatation, il y a la dépréciation à la fin de chaque exercice comptable. كيفاش كدار؟ يعني كيكون عندنا un compte ديال la classe 6 puisque هذه تعتبر des charges، غادي تكون dotation d'exploitation. انا هنا درت لو بوست يعني عندنا dotation d'exploitation، وعلى حسب لي موبيليزاسيون اللي درنا لها لامورتيسمون، واش ايموبيليزاسيون اون نون فالور او لا كوربوريل او لا انكوربوريل. يعني هنا كندير التتمه على حسب لو كونطابل وعلى حسب ليتود دو كا شنو عندي. لو دوزيام كونت هو لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كاينين في لا كلاس 2، يعني 28 لا روبريك 28 فيها امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. طبيعة الحال على كل تيب ديال ايموبيليزاسيون اللي عندي غادي نخدم بلو نيميرو دو كونت. بالنسبة لي مونطون، الا كان عندنا امورتيسمون ديغريسيف فكل عام ولا كل اكزرسيس كونطابل غتكون عندنا اون فالور. الا كان عندنا امورتيسمون لينيير اولا كونستون فغيبقى نفس لو مونطون اللي درنا هذا العام غنديرو العام الماجي وهكذا، يعني نفس لو مونطون كيبقى على طول لا دوغي d'amortissement. إلا كان عندنا l'amortissement constant، إلا كان dégressif فلو مونطون غادي يختلف طبيعة الحال. دونك وصلنا لا dernière partie اللي هي la sortie d'une immobilisation amortissable. فاش كنقول sortie كنهضر بالضبط على la scission، حيت كاينين d'autres types de sortie. دونك فاش تكون عندنا une immobilisation amortissable كاينين جوج ديال لي كا. يا اما تكون l'immobilisation totalement amortie، يعني الا كانت عندي واحد l'immobilisation amortie sur 5 ans فغادي نتسنى حتى تسالي هذيك 5 سنين عاد غادي نبيعها. دونك الا بعتها في لا فان ديال 5 سنين غادي يكونوا عندي جوج ديال لي زيكريتور كونطابل. لا بروميير غتكون لا كونستاتاسيون دو لا سيسيون، يعني فاش دخلت الفلوس بعت لي موبيليزاسيون خاصني ندير لا كونستاتاسيون دو لا سيسيون. لا دوزيام اكريتور غادي ندير لا كونستاتاسيون دو لا سورتي، حيت هذيك لي موبيليزاسيون فاش بعتها ما بقاش عندي في لو باتريمون ديال لونتربريز، يعني خاصني نكونستاتي لا سورتي، نبين بلي هذيك لي موبيليزاسيون ما بقاتش كتنتمي لو باتريمون ديال لونتربريز، صافي ما بقاتش عندي. دونك خاصني ندير لا كونستاتاسيون دو لا سورتي. لو دوزيام كا هو الا كانت عندي هذيك لي موبيليزاسيون بارسيالمون امورتي، يعني ما تسنيتش عندي ايموبيليزاسيون امورتي سور 5 ans، يعني ما تسنيتش حتى تدوز هذيك 5 سنين، بعتها مثلا في لا 3 اني او لا 4 اني، فشنو غادي ندير كونطابلومون. دونك بطبيعه الحال غادي تبقى لا كونستاتاسيون ديال لا سيسيون، هذه كتبقى ثابته، خاصني ندير انغوجيستري لا سيسيون. لا دوزيام اكريتور اللي كتزاد هي لا دوتاسيون كومبليمونتير، يعني مثلا بعتها في لا 4 اني في مثلا شهر 6 او لا، خاصني ندير هذيك لا دوتاسيون كومبليمونتير، يعني من بدايه العام حتى لا دات ديال لا سيسيون خاصني نحسب لا دوتاسيون ونسجلها عندي في لا كونطابيليتي. و لا troisième écriture كتبقى بحالها بحال الاخرى، يعني constatation de la sortie، كنبين بلي لي موبيليزاسيون ما بقاتش في لو باتريمون ديال لونتربريز. دونك هنا الاختلاف اللي كاين هي هذيك لا دوتاسيون كومبليمونتير كتزاد، خصني ندير لها لا كونستاتاسيون. الا بعتها في بدايه العام فما ما كنديرهاش، ولكن الا بعت في وسط العام خاصني ندير لونغوجيسترومون ديال من بدايه العام حتى لا دات دو سيسيون، خاصني نبين لا دوتاسيون كومبليمونتير.
بهذا نكون وصلنا لفان ديال لا فيديو على لي زامورتيسمون. يعني نتمنى نكون قربت الفكرة ديال لي زامورتيسمون، يعني فكرة شاملة. بالنسبة لي ديتاي إن شاء الله غنشوفو une application في une autre فيديو، يعني فيها يعني plus d'explication، نحاول إن شاء الله نشرحو كتر لي زامورتيسمون وندخلو في لي ديتاي ديال لي زامورتيسمون et les types d'amortissement. دونك مبقى ليا نقول لكم تهلاو على أمل اللقاء بكم إن شاء الله في une autre فيديو. تحياتي.